هلا جاسم، البارحة ليش ما جيت لهنا؟ ردت اقول لك شغلة وما لقيتك. لا جيت، بس رحنا انا ورشاد نريد نهاجر وما صارت. قول ابو الليل، شنو شغلتك؟ انت مو موصيني على مكان للايجار حتى تفتح مطعم؟ لقيت لك مكان راقي. لا بعد ما اريد، بطلت، شلت هذا الموضوع من بالي، ما يفيد. شلون ما يفيد؟ فتح ومالك علاقة، مكان زين. يعني انت هيك تشوف؟ ايه فتحة، حتى ايجاره مو هواي، 300، وجيب وياك عمال يعينوك، والرزق على الله. حلو، سويت لي واهس. يلا خلي اروح اشوف عمال وياي. شلونك جاسم؟ يعني بعد ما قتلتك وطردتك من بيتي بعدك تسلم علي؟ عادي، احتمال انت كنت ضايج، مقبولة منك. والله الصراحة خجلتني باخلاقك وما اعرف شو اقول لك هسه، انا محرج من عندك. شبيك جاسم؟ تريد تفشلني باخلاقك مو؟ هسه شو مسوي اني؟ ليش انا الوحيد معاديني؟ هيك من الله ما احبك. يعني هيك بدون سبب؟ ايه بدون سبب، وعوفني خل اروح عندي شغل. شلونك رشاد المخبل؟ فتحت مطعم اريدك وياي، شوف حتى تقول جاسم مو زين وياي. لا جاسم انعم الله عليك، شنو من مطعم؟ حضرت الخبط لو لا؟ انا من هسه طواس. شنو طواس؟ لك بابا رشاد المطعم كامل بنائي، ما مطلعك منه، اريدك عامل وياي. ايه افتهمتك، ايش قد تعطيني يومية؟ هسه نشوف حسب شغل المطعم، بالبداية يعطيك 2000، من يقوى الشغل ازودك لا تخاف. انعم الله استاذي، هواي ذني. لا تستاهل، هو انا ليش شغلتك انت بالذات؟ مخبل وما تدري الدنيا طشت رشت. اي صحيح، كل شي ما اعرف، بس خلي يجيني امر الا اسوي لكم ابادة جماعية. اي عود ان شاء الله. رشاد بالليل اريدك تجي وياي حتى نروح نشتري مطايع. شو تسوي بيهن جاسم؟ تريد تحمل عليهن مو؟ لا اريد اسوي لهم همبرجر وكباب شوي، خلي الفقير ياكل. يا معود خاف يشكون بينا. لا تخاف، يلا بالليل اجيك رشاد. ماشي جاسم. شلونك حجي كاظم؟ وين وسام؟ ما موجود والله، بالمدرسة. شو تريد مني؟ حرامات راح عليه راتب. راتب مال شنو؟ جاسم بروح امك قل لي. والله هيك فتحت مطعم واريد وسام صانع، بس شو تسوي ما موجود، خل اشوف غيره. ها؟ لا والله كنت ناسي، يمكن موجود، انتظرني خل اشوفه. وسام جاسم بالباب يريدك. شو يريد مني؟ يقول فتحت مطعم ورايده وياي صانع. ويا ما اطلع وياه، تعرفه جاسم مو خوش رجال. اطلع وياه قابل راح ياكلك. ماشي بوي. اسمع بس يعطيك اليومية جيبها ضمها يمي، انا اريد اجمعهن الك. يلا روح اطلع للرجال. شلونك وسومي؟ اقول لك تطلع وياي على باب الله بالمطعم، محتاج عامل. اي عادي، بس المدرسة شلون؟ يوميتي ايش قد؟ اذا على المدرسة تعال ورا ما يخلص الدوام، واليومية 15. وسام اريدك باكر تطلع لي. ماشي. شلونك رشاد؟ اقول لك محتاج شغل، تقدر تخلي قاسم يشغلني بالمولدة؟ وين يشغلك؟ انت تعرف تشغل المولدة؟ لا والله ما اعرف. لعد شلون تريد يشغلك؟ زين جاسم راح يفتح مطعم، حاكي يشغلك؟ اي شوفه بلكت يقبل. ها رشاد ايش عندك؟ مو قلت لك بالليل نجيب المطايع؟ مو هسه تريدنا بعز النهار قدام الناس نطببهن، عيب. لا مو على هاي جايك، اجاني محسن قال لي اريد شغل، قلت له جاسم محتاج عمال. انت من قال لك تقول لي اريد عمال؟ يا معود شغله خطيه. لا انا عندي عمال، انت وسام. ليش جبت وسام؟ شو نسوي بيه؟ شو اسوي بيه؟ لعد من اخليه كابتن صاله انت؟ ايه اني، لعد ايش بيه؟ انا اريد واحد حلو يقدم الوجبات، مو مخبل. لعد انا شنو دوري بالمطعم؟ بعدين تعوف، يلا روح وبالليل تعال لي. يا معود خاف جاسم ما يخليني اشتغل، متأكد وافق يشغلني؟ متأكد ما لك علاقة، البارحة من جبنا المطايع قلت له وافق. شنو مطايع؟ شو تسوون بيهن؟ غير مسوين همبرجر وكباب شوي، جاسم يقول اطيب من لحم الغنم. شلون هذا الحكي ما يصير؟ هسه مشينا لجاسم عود انت قل له ما يصير. ها رشاد بعد وقت، ليش مستعجل؟ اقص من يوميتك؟ اي قص وطيني، الدواحة للشمال. لك عمي اريدك صاحب المطعم. ماشي استاذي. ها محسن ايش عندك بالمطعم خيرك؟ والله جاي اشتغل، غير انت قلت للرشاد خلي يجي محسن يشتغل. ولا كان ايش وقت قلت لك المطعم محتاج عمال ابن الخبل. من رحنا نجيب مطاية حتى نسوي همبرجر. ها من جبنا الطليان؟ اتذكرت. شنو السالفة جاسم نسيت؟ من جبنا المطاية للمطعم بالليل. لك عمي انت جاي تحكي، امشي روح شغلك. استاذي اريد احكي وياك بس مو هنا جوا. تعال خل نشوفك شو تريد. مرحبا عزيزي، ايش تطلب؟ باكي، همبرجر، كباب شوي، امر. حبيبي جيب لي نفر كباب بس داريني رحمة لوالديك. ايه تدلل، سهلة، احنا عندنا اللحم مطشر بس ترى الشيش ب500 دينار. ايه اعرف قريت الاسعار، بس ايش عجب اسعاركم رخيصة كلش. مو احنا نحب الفقير حبيبي، طلبك يتأخر شوية، تدري لحم المطاية قصدي لحم الغنم صعب يستوي. ماشي عيني على راحتكم. ها قول ايش عندك؟ جاسم صدق الكباب الجاي تسويه لحم مطاية؟ لا يا معود، من قال لك؟ قابل انا ما عندي ذمه وضمير اسوي هيك؟ يا معود غير رشاد قال لي جاسم ما يصير حرام هيك تسوي. لك دروح ابن القندره. شلونك جاسم؟ اشو طبيت للمطعم لا واحد استقبلني لا شي، شنو ما تحترمون؟ تريد نستقبلك؟ نعتذر، المرة الجاية من نطب للمطعم اجيب لك فرقة موسيقية. جاسم شو تقدمون طلبات؟ اريد اكلة تلزم قلبي والفلوس اقطعها من يومية وسام. راح انزل لك قوزي وعليه اكبر طلي شايفه بحياتك، والطعام مختلف ما احكي لك، تاكل اصابعك ورا. يلا الله ويدك. رشاد واحد قوسي لعمك حجي كاظم ودارينا باللحم. تدلل استاذي. ايه ابني متأكد من هاي المعلومة؟ ايه سيدي متأكد 100%، لان انا اشتغلت وياهم من كشفت الموضوع قبل اتصلت بيكم. الظاهر انا مسوي السجن على مود جاسم، انا علمك جاسم، امشينا وليدي. ها حجي بشير شلون الاكل عجبك؟ لا والله عاشت ايديكم كلش طيب، وخصوصا اللحم ما ماكل منه بحياتي. الك جاسم انت ما تبطل من هاي سوالفك. شو مسوي انا سيدي؟ المطعم مصدقه عليه وزارة الصحة وعنده اوراق، شو مسوي يا ستار يا ربي؟ يا وزارة الصحة ولك شلون لم المطاعم على المنطقة ومسوين كباب للمطعم؟ لا سيدي ما لاميهن مشتريهن. ولك راح ننسجن ابن المخبر. جاسم انا صبيت لي من لحم الطليان لو من لحم المطاية. انا منين اللي طليان؟ هسه باعتبارك انت ماكل ربع مطي، يعني من اكلته ما شفت اشكبه. تعال افتر جاسم اليوم اصلخ جلدك.